يا اختي مش كنا نطمن على غالية الأول يا رب وبعدين نعرف حكاية البت دي إيه؟ إن شاء الله يا حبيبتي، بس البت دي لو ليها يد هتبقى عايزة تهرب، لازم نمسكها قبل ما تهرب يا عيشة. هدي نفسك، هدي نفسك يا اختي، هدي نفسك. معلش قايل. تعالي تعالي تعالي. في إيه؟ في إيه؟ امشي راسي، استنوني برا. ما قالوا لي ان انت عايزاني وانا كنت خارجه رايحه لاهلي. اهلي مين يا بنت؟ ايه؟ اقسم بالله لا تفيدك تحت رجلي لو ما قلتي لي الحقيقه. حقيقه انت وزينب ليكوا الهد في اللي حصل لغاليه؟ بطلتي. انا ماليش دعوه، ست زينب هي لقيت لي اعمل كده، ولو ما كنتش عملت كده كانت ممكن تقتلني. انت كنت هتموتي بنتي. منك لله. ده انا كنت بتعامل معاكي زي بنتي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. على بنتي بتقتلينا ليه؟ منك لله. يا الله ما نعم الوكيل فيكي. حقك عليا اخلصي. والله حقك عليا. حق على بعض اللي اخلصي. بس يا مشي. بس يا مشي. بس يا اختي. ما تعمليش في روحك كده، يجرى لك حاجة يا بنتي. واللي جرى لي ده شوية يما، أنا كأن حد ماسك مستلم وعمال يقطع في قلبي، ما بقتش قادرة أستحمل. بس سلامة قلبك يا ضنايا. معلش يا خالي، ربنا كبير يا بنتي. هي اللي الدنيا مستكترة عليا الفرحة يما، كل ما تحصل لي حاجة حلوة قلبي فرحتي يتكسروا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما تقوليش كده يا غالية، افتكري يا بنتي الضيقة اللي انت كنت فيها وربنا نجاكي منها، ده ربنا كبير قوي ما بينساش عبده أبدا. انت بس اصبري يا حبيبتي، ما يمكن المولود اللي كان هيجي ده كان هيبقى في حاجة، ولا ما كانش هيبقى عبد صالح. معلش يا حبيبتي، ربنا يعوضك بأحسن منه. اصبري يا غالية، انت صبرتي كتير. اصبري يا بنتي اصبري. كان نفسي افرح الست ماشي اوصى، دي كان حلم حياتها تشيل عيل لسه. حول الله يا ربي. معلش ربنا يصبرهم ويعوض عليهم ان شاء الله. ربنا كبير قوي يا غاليه. خدي يا بنتي، خدي يا ضنايا، اقري في المصحف ده وافتكري ربنا، وربنا هيصبرك. ونعم بالله يا ونعم بالله.